Continue straight to stay on Wiedinge Kanal Nordseite. Continue for 3 kilometers. شكرا لأنكم رجعتوا تحضروني كمان مرة في قناتنا الموهاشم. إذا كنتوا جداد على هاي القناة لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب عشان نوصلكم كل جديد. عشان لقينا الجو حلو فحبينا ناخدكم معنا في جولة في حديقة الحيوان. ماما نقزني. ماما بدي انزل وقفي لي اياها. وقفي لي اياها. وقف لي اياها. تعال طعم الحيوانات وين بتجري انت؟ رحت على الغزلان. الغزلان ماشي، تعال هنا بيجوا الغزلان هريتها، انت اوقف تلاقيهم بيجوا. شايف كيف؟ هات الدين انا اوريك كيف تخليهم يجوا. لا ما تعملش معاه زي هيك حرام. يلا انزلوا. هات الدين انا اوريك كيف اخليهم يجوا عندك كلهم بعدين طعمهم. اديني. بس عد لي يا بدي اضرب بوجهي. هاي الغزلان خذي يا بابا، هذول احنا جايبينهم عشان نطعم الحيوانات. هاشم زيهم للحيوانات. شايف كيف هنا عايز يسوي لك ايش بدك تعمل لك؟ ها شايف كيف؟ نزل حسبني. ايش بيصير لك يعني؟ حتموت؟ نزلت حكيتك؟ لحيها. بدي اروح اطعم الغزلان. باي. تعال صور هاي اجوا. هاي الغزلة هاي كل الحديقة اجت هنا. هاتي ماشي. لكن انت بتاكل ولا بتطعميهم ولا بتطعميهم؟ كيف امك تتحرك؟ كيف صاروا من اخر الدنيا؟ صاروا انت بتعملها. طب تعال.
شايف كيف هاي القطعة؟ طب تعال. ها خذ. هات بابا انا. بابا انا انت جايبه لك تطعميهم. لا جايبه لك. اوعى. جهزناها. حرام اوعى. جهزناها من انت اصحى يا بابا حرام. مين اللي وقعها يا بابا؟ هات يا هشام. وانت الثاني هات. اسمع هاتين شيء. اديها يا هاشم طعميهم. طلع كيف؟ ارمي زي هيك وبيجوا كلهم. هاي الطاووس صار بده كمان. شايف كيف يا هاشم طلع عليه ما ترميش كثير، ارمي شويه كسرهم وارمي شويه. ها طلع كيف؟ ها زي هيك كسرهم 3 قطع، مش تفتشهم كسرهم. ايوه زي هيك. ها شايف كيف؟ هاي كل الحديقه صارت هنا. هاي بده يجوا حتى الخرفان طلع كيف صاروا يجوا؟ ما هي مفتوحه على بعض. كلهم صاروا يجوا. انا شايف النعامات اللي هجموا. كل الدنيا صارت تيجي. حتى الخرفان ينصحوا على حالهم. يجوا بعدين بيرحوا الاكل. مش حيخلص حبايبي. خش على البسكوت يا اخي. بخلص الشيبس. لا تنساني. هي غزال كبير. بالراحه عشان ما يخلصش الباكيت، بعدين ممكن الحيوانات تكسر الحديد وتصير حجمه بعدين. تفوعت المنطقه كلها ما ضلش حدا. لا في هناك رجلان. كله صار يجي. وين البقرة؟ ايه خروف. بقرة. خروف نسيت اسمه. هم ما لحقوش يعني ياكلوا ويكبروا يصيروا بقر. هات طعم راسك كمان. هات برك اديني. انا بدي طعميهم يا بابا انت جايبه ولا؟ جي. طب اوعى بلاش تكسر الحديد، هذا بيكسر الحديد لما يجرب. عن جد. هاي الخروف هذا حرام. ها طلع كيف؟ طيار له قرنين. اجت على الخروف الله يسامحك. غير يذبحوه هذا على بعضه. كيف غير يهلكوه لقيت هذا مسكين. هذا النعامة. عملها على الارض. هيا بتنقروا النعامة. لا يا المنتي. هاي تعال. لا بس يا هاشم. يلا ها هاشم. والله هذه الغابة حلوة. هاي في طريق هنا. الدنيا ليلة. خلاص فرتش. هناك. يا عمي. هاشم خلص الشيبسي؟ خلص. اعتذر للحيوانات اللي ما اكلتش. يلا. ايه؟ اعتذر لهم للي ما طعمتهمش. اسفين. تفضل هاي. لا وعي الباكيت وعي. بتقول ايش؟ This not yet this. ممكن احتمال بجيب. مش مات ايدي اكثر. ايدي تدخل اكثر. يا رب مسكيها. هسه توعيها هنا. دخل ايدك كلها. لا تقريش. الحمد لله نفسي. جيبه يا كبير. كبرنا. اي لا تعال. يلا جيبوه. يلا. في فريديش.
ما تأذينيش. هاي المجحة معايا، اديني بتشك. بهيك بيكون خلص فيديو اليوم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، عشان هيك اضغطوا اللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد. استنونا بفيديو جديد. يلا باي.